هاي حلوين، ازيكم عاملين ايه؟ انا زينب شحاتة. لو اول مرة تشوفوني متنسوش تشتركوا في القناة. النهاردة بقى هنعمل احلى اكلة كلنا بنحبها، هنعمل الكشري المصري. آه بالدقة بقى كده بالشطة. يعني طبق الكشري ده بينقلنا لحتة تانية بجد، يعني الطعم الاصلي حقيقي. يلا نشوف بقى الخطوات معانا بالترتيب. اول حاجة معايا ربع كيلو من الحمص، ونص كيلو من العدس البني. هنحط لهم المية، وهنحط لكل واحد ربع معلقة كده من الكمون. وبعدين بقى هنسيبهم يتسلقوا، يعني لحد ما، مش هقولكوا وقت معين، بس لحد ما نلاقي كده نشوفها نلاقيها استوت معانا العدس او الحمص. هنسيب بقى الحمص والعدس كده بيتسلقوا. في نفس الوقت هجيب البصل كده، انا مقطعه يعني جوانح كده، هحط له معلقة من النشا ومعلقة من الدقيق، وبس رشة ملح كده بسيط. وابدأ بقى اقلبه كده واخبطه في بعضه كده خبطة بسيطة بس، عشان يعمل يعني الطبقة الكريسبي كده، يبقى مقرمش. ومعايا بقى الزيت ده اللي هنستخدمه يعني الكشري كله بقى، للصلصة ولكل حاجة وللرز ولكل حاجة، فكتروا كده شوية. يعني انا عبال ما خلصت كنت خلاص خلصت الكمية كلها، لان الزيت ده بيكون يعني واخد كده من البصل، بيكون طعمه حلو، فهو اللي هنستخدمه في الوصفة كلها. ايدينا فيه بقى كده على طول، عشان هو بيتحمر بسرعة، وكمان عشان ما يتحرقش مننا. كل شوية نقلبه كده، واول بقى ما نحس ان هو لونه اصفر كده نطلعه على طول، مش عاوزين نسيبه يغمق. يعني اللون ده كده ذهبي وحلو قوي، يعني مش غامق خالص. نخلينا بقى كده على طول اللون ده، يعني نحافظ على اللون ده بس. وبطلعه بخلص بقى الكمية كلها، لو عندي تاني بحطها، ولحد ما اخلص الكمية كلها. قبل بقى ما اشيل الزيت، انا هعمل العيش ده. العيش المقرمش ده بيكون مع الكشري بجد طعمه خيالي يعني. طبعا لو رحنا اي مطعم كشري لازم ينزل لنا العيش ده معاه. ده عيش كده ابيض، بقطعه التقطيعه اللي انتوا عاوزينها، وببدأ كده افصل يعني الوش كده عن الظهر، عشان يتحمر مننا بسرعة بس. وبحطه في الزيت، نفس الزيت برضو اللي احنا حمرنا فيه البصل هو ده، واقلبه بقى كده على طول، بيتحمر بسرعة جدا يعني تقليبة والتانية وخلاص بنلاقيه يتحمر معانا. برضو مش عاوزة اسيبه لونه يغمق كده، بطلعه على طول. بصوا بجد كان نفسي اسمعكم الصوت، كان مقرمش قوي. وبعدين بخلص بقى الكمية كلها، ومعايا ملح كده وكمون وكزبرة ناشفة، مقلباهم على بعض. واول ما اطلع العيش ده وهو سخن كده، بنزل عليه بملحه كده، عشان التتبيلة دي تمسك فيه كده، يبقى اتملح خلاص. معايا بقى حوالي كده 3 معالق او 4 معالق من الزيت بتاع البصل، نزلت عليه بمعلقة كبيرة توم مفروم، ومعلقة صغيرة من الملح، ونص معلقة صغيرة من الفلفل الاسود والكزبرة الناشفة والكمون. بس كده، وهديهم تقليبة كده مع التوم عشان ريحتهم تطلع ويخلوا الصلصة طعمها اقوى. وبعدين نزلت بقى بعصير الطماطم، ده عصير طماطم فريش. انا الكمية معايا كانت كيلو، او يعني من كيلو ونص عصير طماطم. ممكن تزودوا وتقللوا على حسب الكمية اللي انتوا عاوزينها بس. وهقلبها كده وهسيبها بقى تتسبك معايا لحد ما تحمر كده. وبعدين هعمل بقى الرز بتاعي. معايا برضو الزيت بتاع البصل، ضفت عليه نص كيلو من الشعرية. برضو هقعد اقلبها كده لحد ما احس ان لونها مناسب يعني وحلو. هضيف عليه برضو نص كيلو من الرز المصري، انا مغسول ويعني متصفي كويس. طبعا هنا الشعرية كتير، عشان يعني ده الرز بتاع الكشري مش رز بشعرية عادي، فعشان كده الشعرية كتير عشان تبقى باينة كده بس. ومعلقة صغيرة من الملح، وهقلبهم كده كويس شوية، يعني هقلبهم شوية. وبعدين هنزل عليه بكوبايتين من المية. انا بحب احط مية سخنة كده، عشان بحس بتخلي الرز مفلفل اكتر. واول كده ما يعمل يغلي كده والمية تتشرب شوية، بغطيه وبهدي عليه النار. معايا بقى هنا المية، هسلق المكرونة.
معايا المكرونة دي صغيرة. انا ضفت كيسين من المكرونة الصغيرة وكيسين من المكرونة الاسباجيتي، يعني حوالي 700 جرام مكرونة اسباجيتي و700 جرام مكرونة صغيرة. دي المكرونة اللي بستخدمها في الكشري. خلاص، وضفت لها بقى الملح بتاعها وكمان معلقة من الزيت عشان تبقى مفلفلة معايا. هعمل بقى هنا الدقة. خدت معلقتين كده زيت من زيت البصل بتاعي، وضفت معلقة كبيرة من الثوم وكمان الفلفل، وبعدين هضيف بقى الملح ونص معلقة صغيرة من الملح والكمون والكزبرة والشطة. الشطة اختياري في الدقة، يعني ممكن تستغنوا عنها. وهقلبهم كده برضو مع بعض عشان الريحة تطلع كده وتظهر. وبعدين بقى معايا نص كوباية من الخل، خل ابيض عادي. وبعدين بقى هنزل بعصير الليمون كمان، يعني حوالي ربع كوباية كده من عصير الليمون بس، وهقلبها لحد كده ما تغلب المكونات كلها وهشيلها وكده تبقى جاهزة معانا. هعمل بقى هنا صوص الشطة او الشطة الزيت دي اللي هي بتاعت المحلات اللي بتكون حراقة جدا، ما تكتروش منها عشان بتكون بجد فظيعة. وابعدوا كده وانتوا بتعملوها عشان يعني ما تتعبوش. زيت وشطة، هي عبارة عن زيت كده وشطة. بقلبها كده مع بعض الاول، يعني بحمصها كده، وبعدين بنزل بقى بكوباية مثلا من الصلصة كده اللي احنا عملناها. كانت خلاص جهزت فضفت عليها. هنا بقى مكونات الطبق بتاعي خلاص بقت جاهزة، المكرونة والرز بشعرية بتاعي كده بقى. يعني نبدأ نشكل احلى طبق ممكن ناكله في الدنيا حقيقي. كل واحد بقى يعني بيشكل الطبق على مزاجه وبالطريقة اللي يحبها، وممكن يضيف ايه وما يضيفش ايه. انا دي طريقة تقديم حبيت اقدمها لكم، برضو شكلها حلو ومناسب. بصل بقى، البصل كان مقرمش قوي بجد. ودي كمان الدقة بعد ما خلصتها. وكمان الصلصة. وده صوص الشطة بتاعنا، بس ما تكتروش منه يا جماعة لانه بجد سبايسي جدا. وده كان شكل الطبق معانا، بجد لوحة فنية يعني، حقيقي تحفة. بجد طعمه حلو قوي. ويعني الكشري كلنا بنحب الكشري وكلنا كده بنضعف قدامه، يعني مش بنقدر نشوف كشري وما ناكلش. وبجد الوصفة بتاعتي هتعجبكم قوي، لازم تجربوه بطريقتي. بجد كان حلو قوي. هستناكم تجربوه وتقولولي. ولو عجبتكم الوصفة متنسوش اللايك والاشتراك. باي باي.